السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات مرحبا بكم كامل غاليتي اللي دخلتوا لقناتي، نقول لكم اهلا وسهلا بكم، نورتوني. صلوا وسلموا كامل على رسول الله. غاليتي اليوم جبت لكم واحد الوصفة غير بزوج حبات تاع البيض، نتيجتها من اروع ما يكون. على بالي راكم تشوفوا فيها هكا تقولوا ما نقدروش نخدموها، ما عندناش الشوكولا، ما عندناش الحاجة الاخرى والاخرى. انا نقول لكم هذه مكوناتها رائعة غاليتي، بمكونات بسيطة. تبعوا فقط الفيديو. نبداو بسم الله. عندي زوج حبات تاع بيض مع نص كاس تاع سكر حبيبات. رايحة نخلط البيض مع السكر. وحبيباتي حبيت نطلب منكم انكم اي وحده تشوف هذا الفيديو ما خسرت والو كي تحط لي j'aime. يا اخي حاجة صغيرة، ال j'aime باطل. حطي لي حبيبتي j'aime لهذا الفيديو هكا باش يطلع وتكون فيه عدد جامات كبار وانا نفرح، يطلع لي ال moral. ربي يفرحكم في الدارين، اي وحده فرحتني ب j'aime ربي يفرحها. خلطت نص كاس سكر مع زوج حبات تاع البيض، من بعد زدت لهم نص كاس زيت. مكوناتها بسيطة هاد الوصفة. هكذا رايحة نزيد معاهم ربع كاس تاع حليب. ما تكثروش الحليب البنات، هاد الكمية تكفي وتوفي. ربع كاس كافيه. اذا كان بارد من الفريجيدار دفوه شوية. عندي رشه تاع ملح، ملعقة صغيرة معمره مليح تاع la vanille، ورايحه ندير ملعقة كبيرة تاع كاكاو بني مر، وعندي هنايا كاس تاع فارينه وكيس تاع خميره الحلويات. راكم تشوفوا الفارينه راني نحط على مراحل. هنا دات لي كاس، خليت منه شوية برك، دوك نوري لكم شحال. راني نزيد فيها على مراحل. مهم الكاس ما كملتوش كامل. والبنات دائما نقول لكم اختاروا نوعية الكاكاو الشابة، هي اللي تعطيكم نتيجة في الحلويات. الكاكاو يا البنات يعمل فرق كبير، يقدر يخسر لك كامل الوصفة اذا كان الكاكاو ماشي بنين. انا دائما نقول لكم نشري بالميزان Ambassadeur، منين ذاك نشري بيمو، هذو هما الانواع اللي شابين. même نواره تاع ال paquet شباب. وهاوليك شحال بقى لي البنات كيما راكم تشوفوا من الكاس تاع الفارينه. خديت سنيوه هذه تاع الفرن، voilà درت لها ورق الطهي. ما عندكمش ورق الطهي ديروا شوية فارينه ولا مارغرين، ومن بعد حطوه من فوق الخليط. رايحة نمشي الخليط كامل في السنيوه. انا البنات نسحق الخليط، نسحق هاد الجينواز كي طيب لي ولا بديل الجينواز ما تكونش خشينه بزاف، تكون عادية، نسحقها يعني نوعا ما رقيقه. voilà كي تشوفوها هكا رقيقه ما تخافوهاش، عادي مشوها مع الطيب وتطلع. هذاك هو. دخلتها الفرن الطيب، وجيت هنايا باش نطلع poudre chantilly. عندي كاس تاع poudre chantilly مع نص كاس تاع حليب. ما نديروش كامل البنات حتى نشوف يعني شحال يخصني. عندي علبة تاع ياغورت بذوق الشوكولا باش تجيني بنينه، ونخلط نخلطها اكيد حتى يضاعف الحجم تاعها. ودايما دايما يا البنات نقول لكم ما تزربوش في الحليب، الحليب حطوه بالعقل. اذا شفتوها عاقده بزاف زيدوا شوية تاع حليب. نبقى نطلع ونعاود حتى يضاعف لي حجمها باش نحبس. انا هنايا حسيتها بلي طلعت لي، رايحة ندير لها ملعقة كبيرة تاع كاكاو بني مر، رايحة نغربلو. انا على ما نديرش البنات الكاكاو من البداية على خاطر يعطل لي شوية في الطلوع تاع الشونتيي. زدت لها ملعقة كبيرة تاع كاكاو، نتوما على حسب نوعية الكاكاو. اذا شفتوه يعني اللون ما عجبكمش وخفيف بزاف زيدوا شوية تاع كاكاو هكا باش تعطيكم لون شباب. voilà البنات هاي ليك الجينواز تاعنا بعد ما طابت، ولا بديل الجينواز سموها واش راكم حابين. انا المهم سهلت لكم ودرت لكم حاجة اقتصادية. عندي هاد ال cerceau رايحة نقطع به، اذا ما عندكمش قطعوا normal البنات على اثنين وخدموا عادي كيما مالفين. voilà قطعت الجزء الاولاني، نسحق انا هنايا زوج برك، نحبها هكا البنات رقيقه، ديروها ما تخافوش منها، بعد ما تشربوها والتزيين تولي لكم هذيك هي. شوفوا لي كيفاش تجي خفيفة. بعد باقي الاجزاء رايحة نعاود نطمهم مع بعض ونزيد جزء واحد اخر نقطعوه. نحيها برك، نعاود نطمهم مع بعضهم هكذا ونقطع جزء واحد اخر. الباقي هذوك رايحة ندير بيهم les verrines. راكم تشوفوا هذو les chutes اللي بقاو لي في اخر الفيديو رايحين تشوفوهم. خلاص هذو نحطهم بجيه من بعد نخدم بيهم، وهذو نخليه نكمل به الوصفة. خديت cerceau هكذا البنات وفرشت الطبقة الاولانية اللي كانت مقسومة على اثنين هكا باش تتخبى ما تبانش، ونجي باش نشربها بالحليب. ما حبيتوش ديروا الحليب البنات، ديروا نص كاس تاع سكر مع زوج كيسان تاع ماء، خلوهم يغلو 5 دقائق وخدموا بهم هنايا تحصلوا على شربت. انا حبيت ندير الحليب باش ينقص لي من الحلاوة. وهذيك شونتي هاي ليك درتها في la poche وراني نخدم بها بهذه الطريقة. ما عندكمش البنات ال cerceau، ما عندكمش هاد les poches، تقدروا تخدموا بالملعقه عادي. ونجي هنايا نليسيها مليح هكذا، voilà. وعندي شوية انا تاع كراميل، هذه اللي كنت خدمت لكم بها البنات déjà من قبل، كابريس برك وذوبتها، كنت déjà درتها لكم في فيديو تاع الكاطو تاع الكابريس، بقى لي شوية منها خليتها في الفريجدير، دوكا راني نخدم لكم بها تعطي بنه. نتوما هنايا ودرت شوية تاع كاوكاو، نتوما تحبوا ديروا ال banane، تحبوا ديروا الجوز، تحبوا ديروا الشوكولا، شوكولاتة الطلي، لكم الاختيار. انا درت واش كان عندي. نزيد الطبقة الثانية ونزيد نشربها بنفس الطريقة. شربوها مليح البنات، voilà هكذا. تقريبا انا ما بين الطبقة الاولى والثانية دات لي كاس تاع حليب، قسمت النص وزدت نص. وانا عندي كمية تاع شوكولا ذوبتها انا البنات، شوكولا عادية اللي مالفين نديرو بها ال glaçage تاع الكاطو، ذوبتها في حمام مائي، زدت لها الحليب سخون حتى ولات ليك شغل غاناش، وهاني درتها في الوسط. ونزيد طبقه واحدة اخرى تاع la chantilly، نسقمها مليح ونروح البنات نحطها في المجمد على الاقل 20 دقيقة. انا دائما كي نكون مزروبه نحطها في المجمد، نزيد له شوية، يعني يكون في الرقم 2 نزيد له كامل، في الرقم 5 وندخلها 20 دقيقة، نص ساعة، ساعة معليش. وهنا البنات عندي 100 غرام تاع شوكولا، نضيف لها 5 ملاعق تاع حليب يكونوا سخونين هذوك الملاعق تاع الحليب لدرجة الغليان، ونخلط. انا درت هنا شوكولا بالحليب، تحصلوا على غاناج رائع البنات، يجي طري هكذا. خلطوا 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 حتى تحسوا باللي ولات فيه واحد اللمعة. شوفوا ونحطها هنا بهذه الطريقة من الفوق. يعني اكد ونعاود، لازم تدخلوها تبرد البنات، تشد روحها باش تحطوا لها الكناش تاع الشوكولا من الفوق. ونمشيه هكذا، دوك هو ثم يشد روحه، على خاطر الكيكه هذه كانت باردة من المجمد. voilà رايحة نديموليها هنا. شوفوا كنت راح نزينها وحدي بلا ما نوري لكم، بعد قلت لا si jamais يحبوا يشوفوا التزيين، هاني ديموليتها. وهنا شوفوا البنات ذوبت شوية تاع شوكولا فوق ورق الطهي، درت غير خرابش ساهلين بسيطين وخليتهم يبردوا في ال congélateur، حطيتهم من الفوق وشوية ورق الذهب وكانت معانا واجدة. شوفوا لي البنات مكونات بسيطة تحصلنا على وصفه رائعة رائعة البنات، من اروع ما يكون. انا رايحة نقسم منها شوية باش تشوفوها. ركزوا لي على هذيك الطراوه، على هذاك الكاناج اللي ما استخدمناش فيه la crème fraîche، درناه غير بالحليب ويجي بزاف بزاف هايل. هاني قسمت لكم شوية منها. شوفوا الطبقات هذوك يجوا مشربين، يجوا رائعين. راني زدت وريت لكم الجهة هذه ثاني. شوفوا لي الكاطو قد ما يكون بسيط قد ما يكون بنين. شوفوا لي هذوك الطبقات يجوا مشربين خفاف وكانهم جينواز، ما تخافوش كامل منهم البنات، شربوهم هكا باش يجوكم خفاف، ماشي تشربوهم لدرجة وين خلاص يولوا يعني، ولكن شربوا هذوك الطبقات باش يجوا بنان. شوفوا لي هذاك الكاناش تاع الشوكولا بزاف بزاف رائع. و même انا قلت لكم زدت خدمت منهم les verrines. شفتوا هذوك les chutes اللي بقاو لي، كانت بقات لي شوية تاع crème chantilly، حطيتها طبقات بهذه الطريقة وخدمت بها les verrines. voilà هام ليك البنات، قربتهم لكم باش تشوفوهم. زدت لهم شوية شوكولا من الفوق، كانت وصفتنا واجدة.